جماعة مساء الخير، يعطيكم العافية. احنا حاليا بنعمل بحلقة عن مسابقات معينة في أسئلة دينية ثقافية وتاريخية ورياضية، واحنا رايحين الآن نوزع بروشورات على رجال الأمن ببلازا مول، وأيضا كمان يعني الموظفين يلي هم هسه مداومين في بلازا مول. خليكم معنا، يعطيكم العافية. طبعا جماعة يعطيكم العافية كمان مرة. سؤالنا الأول راح يكون، أول شيء عرفنا عن حالك. مالك زيدان زيداني. كيف أجواء رمضان معك؟ الحمد لله، أجواء رمضان معروفة يعني تتعوضش. طيب بدنا نسألك سؤال، وإذا بتجاوب عليه رح نعطيك هدية معينة، موافق؟ تفضل. السؤال بيحكي: ما هو الفريق الذي فاز ببطولة كأس العالم في نسخة 2023؟ 22. 2022 2023. معروف، الأرجنتين. تمام، متأكد من إجابتك؟ طبعا الأرجنتين. ألف مبروك، تربح معنا جائزة مقدمة من أرين. تفضل. شكرا لك. شو بتحب تحكي لأرين؟ إن شاء الله ربنا بيوفقكم وللأمام إن شاء الله. كل عام وأنت بألف خير. أنت بألف خير يا رب. طبعا جماعة زي ما أنتم شايفين هيك احنا خلصنا من السؤال الأول، كان عن كأس العالم، مين فاز بآخر بطولة في كأس العالم؟ أكيد التانجو الأرجنتين والأسطورة تبعته ليونيل أندرياس ميسي. خليكم معنا مشاهدينا الكرام. السؤال الثاني لهي الحلقة راح يحكي: متى اندلعت النكبة؟ أول شيء بنحب تعرفنا على حالك. أمجد سلامي. أمجد سلامي، كيف حالك؟ الله يخليك، الحمد لله تمام. كيف أجواء رمضان معك؟ الحمد لله رب العالمين، الحمد لله. راح نسألك سؤال وإذا بتجاوب عليه راح تربح معنا جائزة، موافق؟ تفضل. تمام. السؤال بيحكي: متى اندلعت النكبة؟ 1948. متأكد من إجابتك؟ متأكد. تمام، ألف مبروك، تربح معنا جائزة مقدمة من أرين. يسلموا. إيش بتحب تحكي لشركة أرين؟ ألف شكر، مشكورين على المبادرة وبالتوفيق إن شاء الله. رمضان كريم. الله أكرم. طيب يا جماعة، إذا سألنا السؤال الثالث اللي هو كان، أو الثاني آسف، إنه متى اندلعت النكبة اللي هي كانت ب 1948. مستمرين في أسئلتنا، خليكم معنا. طيب يا جماعة، احنا هيك بنكون وصلنا للسؤال الثالث واللي هو بيحكي: متى توفي الرئيس الراحل ياسر عرفات؟ طبعا الإجابة كانت في 2004. مستمرين في إجاباتنا وفي أسئلتنا، خليكم معنا. السؤال الثالث متابعينا الكرام رح يحكي: في أي عام توفي الرئيس الراحل ياسر عرفات؟ أول إشي بنحب تعرفنا على حالك. محمود زمرة. محمود؟ محمود زمرة. أهلا وسهلا، كيف أجواء رمضان معك؟ والله بتجنن. طيب بدنا نسألك سؤال، إذا بتجاوب عليه رح تربح معنا جائزة بخصومات معينة، مجهز؟ تفضل. السؤال بحكي زي ما حكينا للمشاهدين: متى توفي الرئيس الراحل ياسر عرفات؟ 1/11. السنة، مش ضروري التاريخ. السنة نتذكر السنة هسه. تحب نعطيك خيارات؟ طيب 2020 أو 2015 أو 2004؟ 2004. متأكد من إجابتك؟ 2004. ألف مبروك، تربح معنا جائزة من شركة أرين. الله يبارك فيك. تفضل. طبعا الجائزة في عليها خصومات معينة، لما أنت توصل الشركة بتحصل على هذا الخصم مقابل إنك حصلت على هاي الجائزة. شو بتحب تحكي لشركة أرين؟ إن شاء الله لقدام، الله يعطيكم العافية ورمضان كريم. كل عام وأنت بألف خير. بألف خير حبيبي، يسعدك. تمام يا جماعة، وبهيك احنا بنكون اختتمنا فعاليتنا لهذا اليوم. فعاليتنا كانت يعني العديد من الأسئلة حول موضوعات معينة. كنا معكم من مؤسسة كلمني وشركة أرينا. نتمنى لكم دوام التفوق والتقدم والنجاح، وكل عام وأنتم بألف خير. سلام عليكم.